أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم لا لقد خلقنا الإنسان في كبد لا أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين
والذين كفروا بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ما شاء الله ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر
ज़ीनतुल कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा अल हाफ़िज़ कारी आफ्ताब रसूल नईमी साहिब